السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان والأخوات والسادة والسيدات وأصحاب المعالي والسعادة، جولة استكشافية ديالنا استطلاعية غادي نبداوها إن شاء الله. هاد النقطة هادي ديال شارع الحسن الثاني بتمارة. شوفوا الأشغال يا اخوان فين وصلات. بعد ما عرفنا واحد الركود او لا واحد التعاقل او التباطؤ في الاعمال، لان بدينا كنلاحظوا واحد التباطؤ في الاشغال وما عرفتش علاش. المهم وصلوا لل rond-point centre صافي وحبسوا. الخدمة غادا ثقيلة دابا. كنتمناو من المسؤولين يسرعوا شوية في الاشغال، خصوصا وهاد الطريقة هادي راه رئيسية هادي كتعرف واحد الاكتظاظ واحد الحركة كبيرة، لذلك خاصهم يسرعوا في الاشغال مزيان. هذا كيقسموه هنايا الحيط، علاش كيقسموه ما عرفت، واش غيزيدو يدخلو فيه زعما؟ يا يقسموه في الحيط ما عرفت علاش، واش غيدخلوه حتى هو يدخلوه ولا ما عرفت كيفاش. ما عليناش دابا يبان داكشي. كما كتلاحظوا يا اخوانا هما حطونا الاعمدة، وكنتمنى يديروا الاناره في اقرب وقت. اقرب وقت هنا كيكون الظلام، هنا تيكون الظلام. كنتمنى يديروا الاناره والاشغال تتسرع شي شوية، لانها غادا في التباطؤ. هادو راه خدامين شغلهم، ايوا اصحاب الطريق راه خصهم تما يخدموا باش نبقاو مزيانين. ناخذوا معايا راه حفروها. وصلوا الساس. جميل. وصلوا الارض، بقاو كيحفروا حتى وصلوا للدص. وصلوا داك الشانطي اللي كان قديم قبل ما تكون قنطرة. كان الباساجير تماك، لا عقلتو راه الناس القدام، الناس ديال تماره، هذيك القنطرة راه ما كانتش، وكان ما كانش القنطرة فوق السكة، كان ال passager تماك، كان داك الباريرات كيهبطوا ويطلعوا، الناس القدام غيعرفوها. هنا راه خدامين على station ديال الطوبيس مزيان. هنا راه داك الشيء صافي، هنا راه مريقل، لصقوا لينا البولات. جميل جميل. جميل. شوفوا لهاد الجهة فين وصلت الاشغال. هنا حاطين لنا السواري الحديد باش غيصابوا لنا الساس والسواري. جميل جميل. هذا هو الفراش اللي غادي يجي، هذا هو الفراش اللي غيجي فوق القنطرة. هاد البودرات هما اللي غادي يجيو على اخوانا لهيه فوق هذاك السواري ما بين ديك القنطرة والساريه اللي غيديروها لهاد الجهة. جميل جميل رائع. جميل. يسخر لهم الامور. اذا يا اخوان كما كتشوفوا كما كتلاحظوا معنا من هنا اشغال. والو. إذا شفتوا معنا يا إخوان الأشغال من الفوق من الجهة الأخرى ديال القنطرة تاع بن عبد الله. هاد الإنارة كلها غيحيدوها، هاد الإنارة كلها راه غتحيد. هاد الأرض هادي كلها راه تشقات، كلها كتهبط من اليمين ومن اليسار. باش نبقاو مفاهمين. وهاد الطريق راه مقطوعة، الطريق راه مقطوعة. إذا اخوانا كما لاحظتوا معنا امور غاده كما ينبغي في هذه القنطرة ديال علا بن عبد الله. الله يسخر الامور. الله يسخر لهم الامور اللي فيها الخير. شفتوا معنا يا اخوانا اشغال من الفوق كيفاش غادا. صافي راهم حفروا دابا، وصلوا للارض، دابا غادي يخدموا على الحديد الساريه، غادي يزرعوا لنا داك الحديد اللي شفتوه ويعمروه بالبيطون باش يخرجوا لينا، باش يصنعوا لينا ساريه، باش نبقاو فاهمين. اذا نكملوا الجولة الاستطلاعيه والاستكشافيه ديالنا، نشوفوا سيدي اشنو اللي تزاد وشنو اللي باقي ما تزادش، باش نبقاو فاهمين. مزيان حتى لهنا، مزيان مزيان، زيد. هنا الامور صافي راه كومباكتاو هذيك البلاصة، بلاصة الراجل كومباكتاوها، لكن خلينا يلاه حاطين التوفنه وخدامين عليها كيسرحوا فيها. دابا تكومباكتات. هنا راه غادي يديروا لكم ممر دراجيني من تماك، راه الدخيله فين هي، غادي يديروا لكم الدريجات باش تهبطوا للطوبيس حتى لهنا. مزيان مزيان اسيدي. الإنارة هنا الأعمدة صافي راه ركبوها دابا كاملة. عقلتو داك النهار قلت لكم راه كاين عمود، كاين poteau، و poteau بين poteau و poteau ما كاينش poteau. هنا خص poteau، ها هو باقي هنا poteau، باقي خصهم يزيدو بوطوات. باقي ما عرفت علاش غادا الخدمة ثقيلة. من ال rond-point ديال ولاد مطاع حتى تقريبا حتى ال rond-point ال centre مشات الخدمة بوتيره سريعة، ولكن دابا شتا تاخرات. دابا شفتهم غادي نتقال ما نعرفش علاش. غريب، واش كيدرسوا شي دراسة على داك ال rond-point ديال ال centre؟ القنطرة راهم خدامين عليها مواليها، وانتم كملوا الاشغال ديالكم ديال التوسيع والتهيئه باش نبقاو مزيانين. شوفوا الاخوان الاكتظاظ، شوفوا لاحظوا معايا الاكتظاظ اللي تيكون هنايا في الصباح. شفتوه في الصباح وفي الخروج العشية. الصباح تيكون عامر من هنا وبالعشيه من لهيه. لذلك شوفوا غير هنا واش كيوقع. الساكنة في داك الرومبا د السونطر، الرومبا د السونطر خصهم يخمموا ليه 1000 تخميمه وتخميمه قبل ما يبداو الاشغال فيه. شوفوا شي فكرة ناجعة اللي هي النفق. من غير النفق راه ما غاديش ديروا شي تخريجه لداك الاكتظاظ اللي كيوقع تما. اذا يا اخوانا شفتوا معنا الشطر الاول بديناه من ال rond-point ال centre، سالينا هنا في ال rond-point ديال واد المطاع. الى هنا اترككم في فيديو قادم ان شاء الله مع الشطر الثاني، والسلام عليكم.